يا الله. السلام عليكم شباب. متوفر حاليا عندي زوج golden finch مثل ما تشوفون قدامكم، متزوجات وسون جاي لما نعيش، صحة ونظافة full. سعرهن 110,000 هن والقفص مالتهن والبيت وكاملات. يعني هسه اصور لكم القفص من برا وهاي، بس هنا حتى تشوفون شكلهن. هذا شكلهن قدامكم، صحة ونظافة full. سوهن جاي لما نعيش، متزوجات. هذا شكلهن، هذا القفص مالتهن، شوفوا هن والقفص والبيت مالتهن كاملات. هذا شكلهن قدامكم، سعرهن 110 هن والقفص وكل شيء. ولا تنسون متابعة القناة حتى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. رقمي موجود بقناة اليوتيوب، بالوصف تلقونه، وبال page مالتي راح اخلي لكم الرقم، وان شاء الله يعجبنكم. تحياتي للجميع.